السلام عليكم. كي يوصل البيبي سن تاع 6 موا 6 اشهر، هذا البيبي يحلى باسكو علاش؟ نلعبوا معاه، نضحكوا معاه اكسيتيرا. مي سن تاع 6 موا سا كوريسبون اوسي لمرحله صعيبه في حياه الطفل، وهي لا بوسي دونتير. كي يبدا يخرج في الاسنان هنا يبدو المشاكل. الو موضوع الحلقه تاعنا اليوم هو لا بوسي دونتير. لا بوسي دونتير كيما قلنا تبان جينيرالمون مع السن تاع 6 اشهر، ويكونوا معها دي بلور اكسيتيرا. كيفاش هذا الوجع والالام الاسنان كيفاش نجموا نقصوا منه، كيفاش نسولاجوه، هذو لي دون كيفاش يخرجوا، اي شنو هي طريقه العنايه. دونك هذا موضوع الحلقه تاعنا اليوم. الاعراض تاع لا بوسي دونتير تبدا جينيرالمون لي جو هادو الخدود يبداو يحمروا شويه، خاطرش ميم نصيبوا ان ايريت انفيستي، يجي الجريحه كيما نقولوا اون بتيت فيير طلع عليها الحمى. اي سورتو كل بيبي يبدا يريق بزاف، يبغي يغز، يسيبها يدخل يده او اي حاجه يديرها في فمه. لونفون يولي يتقلق بالخف، يبكي بوغ وي ولا نو، يرقد وينوض بطريقه غير منتظمه، يرقد 10 دقائق ربع ساعه وينوض على خاطر الالام تاع لاجونسيف تاعه. دونك هذه لاجونسيف كون نشوفوا في الفم نتاعها نصبوها باللي راهي غونفلي شويه، راهي توجعه، تكون حمراء اكثر من اللازم. بارفوا ميم نشوفوا دي بتيت بول، هذو لي بول يكونوا زرقين في وسط لاجونسيف كون ابل لو كيس ديروبسيون، وهما لي سا كوريسبون المرحله اللي غادي الاسنان يخرجوا فيها. في اغلب الحالات نورمالمون لا بوسي دونتير هذه ما عندهاش دي كومبليكاسيون، ما كانش مضاعفات اخرى. اذا كانوا اشياء واحده اخرى معها جو سي با دي دياري اكسيتيرا، لازم نكونسلتو، لازم نروحوا عند اخصائي لطب الاطفال باش نسخصوا، بالك يكون مرض واحد اخر. انا عارف ماشي سهله باش نشوفوا الاولاد تاعنا تران سوفرير ويتالموا، اي بارفون اون سو دوموند ايوا هذا السن وين تخرج. سي فري. الحاجه الاولى نعرفوا باللي هذو لي دون، هذو لي دون اللي غادي يخرجوا سكون نابيل الاسنان تاع الحليب، لي دون دلي، ونسموهم ثاني كاين لي دون بريمير. دونك خطرات كاين اللي يخرجوا لهم افيك لا دولور، وخطرات ما نحسوش بهم، تصيبوا الاطفال داروا اسنانهم بلا ما يتوجعوا من ريان دو تو. الوغ وقتاش يبانوا هذو لي بروميير دون؟ اللي تعرفي سيدتي اي سيدي ان باللي الاسنان التكون تاعهم يبدا ديجا من يكون البيبي في كرش امها بوندون لا غروسيس. كاين دي بتي بورجون يبانوا اون كلوش، يكونوا في الفم تاعه، يبداو يصنعوا، ومنهم غادي يخرجوا لي فيتور دون اللي غادي يخرجوا من هذوك الاسنان. دونك غادي يتكالسيفيوري بشويه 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 تيصنعوا الاسنان. كي يزيد لو بيبي الحاجه الاولى اللي تخرج هما لي بروميير انسيزيف اللي يبانوا جينيرالمون مع السن تاع 6 اشهر. بعض الاطفال نجم يخرجوا قبل 5 اشهر باغ اكزومبل، وخطرات كاين اللي يكونوا روتار وما يبانوش حتى تاع مع 12 شهر باغ اكزومبل. في حالات اخرى كاين دي بيبي اللي تعرفوا بلي كاين دي بيبي يزيدوا بالاسنان تاعهم اون ولا دو دون، كيما باغ اكزومبل كاين دي جون سيليبر اللي خرجوا كيما هكا، كيما نابليون بونابرت باغ اكزومبل خرج افيك دو دون. الوغ من بعد يبداو يبانوا لي انسيزيف سنترال الفاقه، من بعد كاين لي لاتيرو. بيان سور بلو سوفون هادو يبانوا بين الشهر 6 اشهر اي 12 شهر. من بعد يبانوا لي مولير، ومن بعد يخرجوا لي كانين، وهادو ماشي قبل 18 اي 24 شهر. لي 4 ديرنيير مولير هما اللي غادي كومبليتو ليفيكتيف باش نوصلوا بيان سور ل 20 سن بريمير، لي 20 دون بريمير. لا ماجوريتي دي كا هادو تصرى مع السن تاع 3 سنين. في هذه المرحله دونك دون سو طون لا لا دوزيام سيري تاع 32 سن تكون ديجا ديفلوبا في لا ماشوار تاع لونفون، وغادي تبان بين السن تاع 6 سنين حتى 16 سنه. غادي تهضروا على درس العقل، بيان سور درس العقل ما تبانش بكري، تبان تم من بعد 16 سنه، غادي تبان بلو تار، اي بارفوا ما تبانش كاع جامي، ما تكونش عندنا ان دون دو ساجيس. تعرفوا بلي هذا الكالندريي تاع لا بوسي دونتير عشوائي، دونك كل طفل وعنده الريتم تاعه. ماشي تقولوا لي باسكو الهام بنت الجاره وولد عمه اكرم خرجوا لها قبل اللي من بعد، دونك ما كانش ان ريتم بارتيكولي. كل لونفون وعنده لو ريتم تاع لا بوسي دونتير تاعه، وما عنده حتى تاثير على ما عندهاش مقارنه مع لو ديفلوبمون جينيرال تاع لونفون.
Bien sûr, parfois, il y a des choses bizarres نشوفوهم كاين اللي عندها زوج فم par exemple كما راكم تشوفوا في الصورة كاين صوالح اللي يكونوا bizarres. Alors هادو الاسنان كي يخرجوا صافي مال يوجعوا البيبي كيفاش غادي نابيزوهم تعرفوا بلي هذه لا دولور بالك سي لا بروميير رونكونتر اللقاء الاول مع لا دولور تاع البيبي هي يكون مع لا بوسي دونتير. تحسوا بهذا الالم كيما من تخرج لكم نتوما ضرس العقل كي تبدا تخرج هذيك الضرس الخروج تاعها من لاجونسيف هو اللي يعطي هذاك الالم واللي قمنا نسيو باش نابيزوها. غادي نعاونكم باش نعرفوا شنو هما لي كونساي براتيك اللي نديرهم باش نابيزو لا دولور عند لو بيبي. قبل هذا الشيء كاينه حاجه مهمه اللي تعرفوا باللي لي دوندلي هذو الاسنان تاع الحليب يكونوا سونسيبل بزاف لي كاري دونتير السوسه. علاش؟ باسكو الماي تاع الاسنان تكون مانس تكون فراجيل بزاف. سي بوركوا ننصح الامهات سي ديكونسيي ما تخلوش البيبي يرقد avec surtout les biberons تاع الماء والسكر مام الحليب ما يرقدش وهي في فمه باسكو هذا سافا ماسيغي هذاك السكروز اللي كاين في الحليب ولا في الماء والسكر غادي تضيع له الاسنان تاعه. لو ريسك بيان سور هو لا كاري دونتير ما غاديش تاتاكي غير لانسيزيف اللي يكونوا خارجين ميم اللي يكونوا كاشي ستادير لي كانين لي مولير ينجموا يكونوا اتاكي. اي بيان سور هنا يفو اون فيزيت عند لو دونتيست باش يتريتي لنا هذا الشيء. Parfois même, nous avons d'autres complications, qui m'a l'abcès par exemple, la qadarla. Alors, on a une poussée dentaire entre le bébé et qui fait je radine territoire. Donc, le médecin a essayé d'apaiser la douleur. Donc, malgré le traitement de la fièvre, tu as le hammal qui accompagner la poussée dentaire, mais qu'un doigt spécial هذا الشيء. إذا كانت la douleur insupportable, l'air de consulter le médecin باش يعطي دواء مخصص لهذا الشيء. Alors, le bébé avec la poussée dentaire, دائما نبدو نسيو باش نريكونفورتو نرفدوه il faut le cajoler. هذو les dents ça fait mal. خرجت لها وحده خرجوا لها خمسه c'est la même chose. Il faut soulager le bébé في la sortie تاع les dents. Alors, غادي نديرو quelques stratégies باش نقصوا من هذو les douleurs. شنو هما les soins اللي نجمو نبروبوزوهم لو بيبي. Alors, الحاجة الأولى نجمو نبدو avec frotter la gencive, c'est-à-dire نستعملوا une compresse ولا ندي باربويات يكون فيها الماء بارد ونسيو باش نفروتو la gencive تاعه باش نابيزو la douleur. Ça peut faire du bien le bébé. نجمو ميم هذه لا ديبربويات اللي تكون فيها الماء بارد نعطوها له يغزها بيان سور دائما بيان سور نسورفيو لو بيبي اللي يكون قدامنا. نجمو نستعملوا aussi كاين دي بروس ا دون سبيسيال بيبي الاصوات تاعهم يكونوا هذول لي بروس ا دون يكونوا تري سوفل نجمو نستعملوهم افيك ديليكاتيس فير دي مساج على لا جونسيف تاع لو بيبي. كاين sur le marché aussi ce qu'on appelle les anneaux de dentition كاين des trucs en plastique en caoutchouc pardon اللي نجمو نستعملوهم. bien sûr il faut bien les choisir اللي نخيروا l'anneau de dentition اللي انكاسابل ماشي يتهرس بالخف ما يسيفريت با اللي ما يكون كبير على فمه باش ما يدخلهاش كومبليتمون في الفم. هذا سي تري امبورطون. ونشوفوا لا سيرفاس تاعه سي ميو تكون لا سيرفاس تكون تكستوري. ايفيتو لي زانو لي اون بي في سي ولا اللي فيهم لو ليكيد à l'intérieur بالداخل باسكو ينجموا هذاك لو ليكيد لا قعر هذيك لانو ينجم يفوت له ولا ينجم يسرطه. الوغ حاجه نجمو نديروها هذو لي زانو دونتيسيون نجمو نديروهم فريجيدار نجمو نبردوهم les réfrigérer mais pas les congeler. ماشي في الكونجيلاتور فريجيدار. تعرفوا بلي لو فروا هذا البرد c'est un vasoconstricteur. qu'est-ce que ça veut dire هذا c'est-à-dire les vaisseaux العروق الصغار اللي في الفم تاع البيبي اللي راهم في حاله التهاب هذا الفروا غادي ينقص من لا دولور تاعهم وينقص في الالتهاب. دونك سي كيما درنا ان انستيزيون لوكال اللي غادي ياجي رابيدمون. هذو لي زانو دونتيسيون عندهم وسيله واحده اخرى باش تعاون فاني البيبي في لا ديكستيريتي تاعه يتعلم يشد الصوالح اكسيتيرا. دونك وسيله واحده اخرى تابيزي لا دولور وتعاونه في لا ديكستيريتي. حاجه واحده اخرى اون بو لا بروبوزي سي لي مساج تاع لا جونسيف
en utilisant des bombes apaisantes, des gels ou des solutions اللي يديروا المساج. La majorité تاع les mamans يعرفوا Dolodon par exemple ou la Dologel. هذا le remède تاع اللي نستعملوه comme un anesthésiant local. نستعملوه مرتين 3 مرات في النهار ملي تكون la gencive très douloureuse. Doucement غير بيدينا bien sûr نقوا اليدين صباعاتنا يكونوا propres avant d'appliquer le produit sur la gencive. Généralement هذو les gels اللي كنخيروهم دائما نقروا باللي ما كانش le sucre sans colorant ما فيهمش مواد حافظه و sans paraben. Ça c'est très important. هذو les gels généralement c'est des extraits de plantes qui m'a la camomille, qui m'a le safran etc. يتعاون باش apaiser la poussée dentaire تاع le bébé تاعنا. نستعملوا غير noisette du gel avec les doigts propres, ça aide en frottant. كيما كاع الالم نجمو bien sûr نستعملوا la paracétamol soit en sipop soit en sirop اللي تنقص ça apaise les douleurs تاع le bébé et bien sûr les massages bien sûr les caresses تاع هذو ça apaise les douleurs تاع le bébé. دونك هذو الصوالح اللي نقدروا نديروهم مي كاين صوالح ما يليقش نديروهم صوالح à éviter par exemple. Certains médecins ils prescrivent ce qu'on appelle les colliers de noisettes. كاين واحد les colliers يجوا فيهم حبات صغار هذوك الأحجار عندهم فايدة selon هذو les médecins. Donc les autorités médicales ils interdisent هذا الشيء parce que هذو les colliers ينجموا يسببوا l'étouffement تاع le bébé par strangulation ينجموا يخنقوا الطفل. Bien sûr, il ne faut pas donner aussi les morceaux de légumes ou les fruits, les fruits كبار. ما نجموش نعطوهم le bébé اللي عنده أقل من سنتين. Donc il faut faire attention. كاين فاني sur le marché des biscuits de dentition. كاين des biscuits نستعملوهم باش يغزهم le bébé, mais هادو فيهم des produits sucrés وينجموا يسببوا لنا donc les caries dentaires. في الأخير اللي تعرفوا بلي هذه لا بوسي دونتير مرحلة مهمة في حياة الطفل وفي حياتكم انتوما. دونك سي ان باساج اللي شوية ديليكا باسكو معاه لا دولور. جيسبر كو النصائح اللي فدناكم بها اليوم تعاونكم باش تنقصوا في لا دولور تاع لو بيبي وهذه المرحلة تفوته بأحسن كيفية ممكنة. إلى هنا نأتي إلى نهاية الحلقة تاعنا اليوم. نتلاقوا في حلقة قادمة وموضوع آخر. نتواصلوا معكم طبعا على موقعنا في الفيسبوك. مع السلامة.